j'espère que vous allez bien. اليوم أحبابي جيتكم من recette يعني vraiment formidable. Une recette vous allez la voir تعجبكم j'espère bien sûr. وإذا عجبتكم ما تنسوناش وما تبخلوش بلي لايك تاعكم. وإذا عجبتكم bien sûr كتبوا لنا تعليق شباب. واللي مازال ما شاركش في القناة يشارك في القناة ويضغط على الجرس لكي يصله كل جديد تاع القناة بيان سور. فوالا نقول لكم صح رمضانكم نوتخ فوا. نجوزو المقادير تاع لا غوسيت تاع نهار اليوم. فوالا عندنا نص كاس تاع لا مايزينا، عندنا نص كاس تاع السكر، عندنا ان ساشي دو فلون كراميل، وعندنا نص لتر تاع حليب. اي هي يعني هي زوج كيسان تاع حليب نقيسهم دوكا بلو فيغ. يعني ميزامي تحليه في القمه، تحليه راقيه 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 بمقادير اقتصاديه وبسيطه. يعني تقدروا ديروها للسهرات، تقدروا ديروها كي يجيكم حد هكذايا تبيض الوجه. والله العظيم غير فريمون une très belle recette. Je vous conseille de la réaliser chez vous. نص كاس تاع السكر، يعني ندير المقادير بارد في بارد كما عودتكم. فوالا نزيد نص كاس تاع لا مايزينا، un demi verre de maïzena, un demi verre de sucre ou un sachet de vanille, un sachet رمضان معليش un sachet de flan caramel. نحركو مليح مليح باش ما يبقاوش دي غريمو. هكذا نزيد لو فلان، لو ساشي دو فلان. اليوم يوم البنات ماشي يعني تحليه كيما العاده. هنايا لو فلان و لا مايزينا لو سكر اللي نديروه انا نطيبو حتى يولي باتو، يولي شغل مبات، ماشي مبات مش يتولي شغل مبات. دوكا تشوفوا دوك نديها نشعل عليها لو فو ونحرك باش نحي كاع ما اذا كاين دي غريمو ولا جو سي با تراكمت مع الحليب هذاك. فوالا ومن بعد جوتيليز اون اوتر سباتول. شوفوا دوكا هكذايا انا حبيتها هكذا، حبيتها لي باتوز هكذايا نديرها في لي غامكان تاوعي. فوالا هذا هو القوام اللي حبيته انايا. دوكا تشوفوا علاش il est crémeux pâteux مي يعني فريمون يشهي فريمون لي في. شهيتكم في الجنة على كل حال. وهذا رمضان والله يا البنات جربوها. شوفوا كيفاش نعمر كومون سي اون ديري سي اون بات وتتنحى وحدها، تروح الفريجيدير وتتنحى وحدها. فوالا نديرها هكذا دون دي رامكان اللي عندك في الدار. تقدري ديريه في كاس، تقدري ديريه في كامل الحوايج. يعني طريقه سهله جدا جدا جدا. ولا نهضر كما المقدمه تاع التلفزيون. يعني طريقه فريمون بسيطه تقدري ديريها ليه. فوالا من بين الوصفات السريعه تقدري ديريها مقبل المغرب بساعه ولا زوج سوايع تقدري ديريها وما تاخذش وقت. juste le temps qu'elle refroidisse c'est tout.
فوالا نديها الفريجيدير تقعد لي، انا خليتها واحد 40 مينوت، ومن بعد يروحوا معايا نروحوا نحمصوا لا نوا د كوكو باش نخليوها فريمون دوغي، باش نديكوريو بها التحليه نتاعنا تاع نهار اليوم. فوالا درتها فوق مقله هكذايا ونحمرها، نحمصها بلوتو، اي نحمرها تولي دوغي و فوالا. ما لازمش برك ما لازمش برك تحرق لكم اون اودور فريمون تهبل. كي نكونوا صايمين هكذايا لي زودور يدخلوا فريمون للداخل. شوفوا تولي هكذايا دوغي. جو سي با لا كاميرا ne montre pas vraiment là. الي دوغي ان توكا، ما لازمش برك تحرقوها. ومن بعد نحي ميغامكان دو فريجيدير نطلع على التحليه تاعي. جو في لي ديمولي en fait، يعني فاسيل ا ديمولي لي فيا، تلقاوهم تري تري فاسيل ا ديمولي. شوفوا القوام تاعها تري بيان، شدت روحها تري بيان. دوكا جو في لا ديكوري الجوانب تاعها نديرها بلا نوا د كوكو اللي حمصتها. فوالا اون ديكوراسيون سامبل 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 جولي. فوالا وتحليه راقيه فريمون elle est très très belle et très très bonne. Voilà ندير je vais démouler les autres ramequins هكذا. هكذايا ندير je vais les décorer comme ça. بعد تشوفوا la touche finale تاع la décoration، يعني quelque chose de vraiment vraiment simple هكذا. je démoule encore وندير لهم كاع انا حبيت نوري لكم لي زيتاب يعني بكل تفاصيلها. يعني لا نواد كوكو هكذا كي تحمصوها لا نغو فريمون يعني نغو خير ملي تديريها برك هكذاك سون بلا ما تحمصيها. كي تحمصوها elle donne un autre goût. Il y a du croquant هكذايا، le croquant le moelleux et كي تشوفها هكذا تشهيك تاني. elles sont belles aussi. فوالا لي في هكذايا. شوفوا كيفاش راهم شباب. درت بنص تاع حليب، درت 4. نتوما تقدروا ديروا دي بتي غامكان صغار كيما حبيتوا. تقدروا ديروا دي غران فير هكذاك وتقطعوهم اون دو كيما اللي عندكم في الدار بيان سور. يعني تحليه ما راهيش مكلفه، اقتصاديه بالدرجه الاولى. هنايا ذوبت شويه شوكولا، شوكولا اللي تحبوه. هنا شوكولا اولي هنايا. درت فوقها دو شوكولا هكذا، ميم الشوكولا ميم با دو كويير دو شوكولا درت لي. فوالا دو كويير كبار دو شوكولا ذوبتهم. دوكا اللي حبيتو ديرو نتوما ديروه، ما ديروش برك الكراميل باسكو لو كراميل يسيح وكامل ينزع ليها الجمال تاع الحلوى هذه. مي باغ كونطخ لو شوكولا يبرد برك نورمال. يدير هو ثاني يدير لو كروكون هذاك. كي تقطعيها تقطعي لو كروكون و لو موالو الانتيريور. الله الله والله غير فريمون اون بيل روسيت لي في. جو كونساي تديروها. وانا ما عنديش يعني جو فولي لوغ فيغ دي سوريز كونفيت هكذاك، ما كانش عندي في الدار. عندي برك هذوما الحلقومات هذوما اون كولور بلو اون بليس باش نكسر لي زوتر كولور.
فوالا في طبق التقديم. جيسبر عجبتكم لا غوسيت. درت دي سوتاس ترونسبارونت هكذايا تاع كانوا عندي، كان سيرفيساتي دي سوتاس هكذايا ترونسبارونت الصغار ماشي كبار، يجوا قد الحبة تاع الحلوى تاعنا. يعني بطريقة بسيطة مبسطة كما يقولوا، تقدري ديري حلوى فريمون راقية. و وت وكي يجيك ضيف وما تحشميش ديريها وانتيا افيك دي جو وكامل، تزيدي هكذا مكسرات في الطبلة. الله الله. فوالا باسكو ترو السكر زلابية والقلب اللوز بزاف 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 في رمضان. جو فو كونساي لو السكر ماشي مليح. فوالا نقولكم نحبكم بزاف بزاف، وتهلاو في رواحتكم في هذا رمضان، و يا ربي يلقانا بخير وعلى خير، ونجوزوه بالهنا والستر والصحة سورتو الصحة اللي فيه. بروتيجيفو ان شاء الله يا ربي يبعد علينا هاد البلاء. ونقول لكم ثاني تهلاو في رواحتكم بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله ندعو لكم بالصحة للجميع، وبصحة فطوركم وشهية طيبة للجميع. سلام.